السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في مطبخ ماما مليكة. وصفتنا لليوم وصفة كتير طيبة، اسمها برياني دجاج، وصفة هندية باكستانية. إن شاء الله تنال إعجابكم وأتمنى لكم فرجة ممتعة. نحتاج لوصفتنا لليوم 4 كاسات من الرز البسمتي، 6 قطع من الدجاج، 4 بصلات صغيرة مقطعة جوليان، 3 حبات من البطاطا مقطعين صغار، 3 من حبات طماطم معصورات، نص كاسة من الكزبرة، 4 معالق كبار من اللبن، معلقة كبيرة من معجون الطماطم، معلقتين كبار من الزنجبيل طري فريش، ملعقة كبيرة من الثوم، ملعقة كبيرة من بهارات المصالة، ملعقة كبيرة من الكركم، ملعقة كبيرة من الملح، ملعقة كبيرة من الفلفل بحرق الأحمر، ملعقة كبيرة من السمنة، زعفران، حبتين من الفلفل بحرق، تقريبا ملعقتين كبار من ورق النعناع طازة، ربع كوب من الزبيب للزينة، وربع كوب من اللوز للزينة، و4 معالق عصير ليمون، تقريبا 4 حبات من ورق اللورة، ثلاثة أو 4 قطع من القرفة، و6 حبات من الحبهال، و6 حبات من القرنفل. صحيح في مقادير كتيرة، بس عن جد لو مشيتي على الطريقة اللي أنا كيف بعمله وجربتيه حيعجبك. على فكرة أنا بستعملش البهارات الجاهزة للبرياني لأنه فيها مواد حافظة، فبعملها أنا في البيت. فيلا نبدأ وصفتنا لليوم. يلا نبدأ نطحن الأشياء اللي حنحطها على الدجاج وننقعه. بنحط الكزبرة، الزنجبيل، الثوم، نعناع ورق، فلفل بحرق، اللبن، الليمون، بس معلقتين. هلا بنطحنهم كلهم. ايوه هيك قوامهم لازم يكون. انا بنزل كل هالخليط على الدجاج. هذا الخليط على فكرة بيعطي الدجاج طعم كتير طيب. ننزل كل الخليط، وبنزيد عليه هلا البهارات، بهار المصالة، فلفل أحمر بحرق، كركم، والملح. هلا بنخلطهم. هي بعد ما خلطناهم بنغطيهم وبنحطهم بالثلاجة. أقل إشي بدك تنقعيهم 30 دقيقة، فيكي تنقعيهم ليلة كاملة، بس 30 دقيقة أو أكتر. هلا بدي أوريكم كيف بدنا نقلي البصل. إنه بدنا البصل بدنا إياه يكون يقرص زي الشيبس. لازم نحمي الزيت منيح. بنحط البصل هلا. لازم البصل لما تقطعيه حاولي إنه تفرقيه عن بعض وما تكتري، شوي شوي. شوي شوي ما تكتري.
شايفين هيك كيف بيصير؟ شفتوا؟ نحطه بمصفاي ونخليه ينزل كل الزيت. هي في طنجرة حطيت سمنة، معلقة سمنة كبيرة، وحطيت معلقتين كبار من زيت البصل اللي قلينا فيه البصل، وحطيت الدجاج بعد ما نقعته نص ساعة. هلا بدي اقلبه لحد ما ياخذ تحميرة هيك خفيفة عشان يطلع طيب، وبعدين بورجيكم شو بدنا نضيف عليه. هلا بنضيف عليه البصل مقلي، البندورة، تصير البندورة. هلا بنضيفها، بنضيف عليه من الخليط الدجاج اللي نقعنا فيه. هي بعد ما بدأ الصوص يتسبك، هلا بنضيف عليه زعفران بعد طعم كتير طيب، ونضيف البطاطا. هاي البطاطا اختيارية بس أنا بحبها بتطلع طيبة. شايفين كيف الصوص صار؟ هلا بنضيف عليه مية مغلية تقريبا شوي، خلص يعني تقريبا قد كاسة مي مغلية. هلا بنحركه، بنغطيه ونخليه تقريبا 30 دقيقة. حطينا طنجرة على النار بدنا نسلق فيها الرز، فبدنا نضيف لها هدول المطيبات، هدول حبتين من ورق الغار، وواحدة قرفة، و6 حبات من الهال، و6 حبات من القرنفل، وهديك النجمة إذا متوفرة أوكي، إذا ما متوفرة ما مشكلة. معلقة ملح كبيرة، نص معلقة السمنة، مش قلنا إحنا عنا معلقة كبيرة، ومعلقة من الزيت. زيت. هلا بعد ما مرت 5 دقايق، هلا بدنا نضيف الرز. هلا بنحركه ونخليه تقريبا باخذ 10 دقايق، ما بيطول، بس بتضلك ايش تقلبي. وارجيكم انا وين بدنا امتى نطفي عليه ونصفيه، لما يتستوى تقريبا 80%. هيو الخليط بعد ما جهز والمرقة تسبكت. شفتوا كيف تعرفوا انه جاهز؟ لما الزيت يتجمع في الجوانب هيك بيكون خلاص خلص. هي شوفوا الرز كيف صار، في الحبة كيف صارت، هيك بيكون خلص. بنطفي عليه ونصفيه، وبعدين برجع لكم بورجيكم كيف. هي على النار بنجيب من خليط البطاطا والدجاج، مش كله بس نصه، ما نضغط الرز، خليه هيك عشان يطلع فلافي. تقريبا نص كمية الرز. بنحط من خليط البصل، نحط النعناع والكزبرة، نحط نص الكمية كمان. هلا نضيف الكمية اللي باقية. هلا بدي اضيف عليه الزعفران. انا ما بحط الملون اصطناعي، بحط زعفران. بتعملي حفرات هيك عشان يطلع الهواء منه. هيك بغطيه، لانه بدناش البخار احنا يطلع، بدنا كل البخار عشان الرز يتفتح.
بحيث انه الهواء ما يدخل له، ونتركه تقريبا 20 دقيقة. شايفين؟ اول 5 دقائق نخليه على نار عالية او تقريبا وسط، وبعد هيك بنوطيها على الواطي ونخليه 20 دقيقة من غير ما نفتح عليه. وبعد ما نطفي عليه ما نفتحه على طول، خليه تقريبا 20 دقيقة وبعدين ايش؟ قلبيه واسكبيه. للصوص المرافق للبرياني بنحتاج نص كوب من الكزبرة الخضراء، 2.5 كوب من اللبن الزبادي، 2 معلقتين كبار من الليمون، عصير ليمون، 1 معلقة صغيرة من الملح، فلفل واحد بحرق، ونعناع تقريبا 2 معلقتين كبار. هيك بيكونوا جاهزين. هيك السلطة تاعتنا كيف بتكون جاهزة. برجع لكم عند التقديم. بعد ما خلصنا 20 دقيقة وبعدين تركتها 30 دقيقة ما فتحت عليها، خليتها مغطية زي ما هي. هلا بدنا نفتحها. شايفين لسه البخار طالع منها. نفتحها بدي اورجيكم شكلها. شايفين الرز كيف؟ شايفين الزعفران؟ هلا بدنا نقلبها من تحت لفوق وبعدين نسكبها وورجيكم كيف شكلها. هيها وصفتنا بعد ما جهزت. أتمنى تنال إعجابكم، وشكرا على كل التعاليق الحلوة، ولا تنسوني باللايك والاشتراك مع الأصدقاء، وشكرا لكم. نراكم في وصفة قادمة إن شاء الله.